بيبدأ فيلم النهارده بقرية بعيدة وكانت موجودة بين مجموعة جبال، وبنشوف بنت صغيرة اسمها فالاري وبتكون عايشة مع أبوها وأمها وأختها. وكان مع اكتمال القمر الدموي بيهجم على القرية دي مستذئب وبيقتل في كل سكان القرية. وكانت أمها دايما بتكلمها عن المستذئب ده. وبيظهر ولد اسمه بيتر وكان بيحب فالاري، وكانوا بيصطادوا دايما مع بعض، وكان بيتر بيخاف يذبح، لكن فالاري كان قلبها جامد وبتذبح الأرنب. وبعد الأحداث دي ب20 سنة وفي الفترة دي كلها ما هجمش على القرية أي مستذئب. وبتروح فالاري عند بيتر وكان كبر وشغال حطاب، ومع انها بتحبه لكن اهلها كانوا عايزين يجوزوها لشاب غني اسمه هنري، وكان عنده ورش حداده هو ووالده. وبتحكي فالاري لبيتر وبيتفقوا انهم يهربوا من القريه ويروحوا يعيشوا في مكان تاني. وفجاه بيسمعوا اجراس الانذار وبيعرفوا ان في ذئب هجم على القريه، ولما بيروحوا يشوفوا اللي حصل بيلاقوا الذئب قتل اختها لوسي. وبتكون فالاري حزينه وخلاص هيدفنوا اختها. وتاني يوم الصبح بيروح هنري الغني على بيت سيزر ابو فالاري وكان معاه والده، وكانوا رايحين يقدموا واجب العزاء، لكن فالاري بتقابلهم بطريقه وحشه. وبياخد هنري ابوه سيزر وبيروحوا على الحانه، وبتقول لها امها انها قبل ما تتجوز ابوها كانت بتحب واحد تاني، لكنها لما اتجوزته حبته، وان الحب بيجي بعد الجواز عادي. وبنروح على الحانه وبنشوف الكاهن وكان اسمه اوجست، وكان هو اللي بيصطاد السحرة وبيقتلهم، وبيعرف اهل القريه ان هو بلغ الاب سليمان عشان يجي ينقذهم. وبيقول سيزر ان هم لازم يقتلوا الذئب وما يستنوش المساعده. وبنروح على بيت فالاري وبنعرف ان لوسي كانت بتحب هنري، ولما عرفت ان هنري هيتجوز اختها سلمت نفسها للذئب عشان يموتها. وبتزعل فالاري وبتحس بالذنب عشان اختها. وبيروح بيتر وبيقابل امها سوزيت، وبتقوله ان هي عارفه ان هو بيحب فالاري لكنه لازم يبعد عنها ويسيبها تضمن مستقبلها، فبيزعل وبيسيبها وبيمشي. وبيروح على الحانه وكان الناس اتفقوا ان هم يهجموا على الذئب في الكهف، وبيقرر ان هو يروح معاهم. وبتروح فالاري على بيت بيتر وبتطلب منه ان هو ياخد باله من نفسه، لكنه بيفاجئها ان هو ما كانش بيحبها وانه كان بيضحك عليها، وبيطلب منها تشوف حالها. وبترد عليه ان ده مش كلامه وان ده اكيد كلام امها. وبعد ما بيمشي بيروح لها هنري وبيديها اسوره هديه. وبعد شويه وكانوا في طريقهم على الكهف وبتمشي فالاري وراهم، وبيوصلوا عند بيت على اطراف القريه، وده كان بيت جدة فالاري. وبتقابل ابنها سيزر وبتوصيه يخلي باله من نفسه. وبتدخل فالاري عند جدتها وابتدت تحكي لها عن اللي حصل لاختها، وما كانتش جدتها تعرف حاجه. وبتفهمها جدتها انها ملهاش ذنب، وانها ما كانتش تعرف ان اختها لوسي بتحب هنري. وبتديها فستان طويل وكان لونه احمر. وبيوصل سكان القريه عند الكهف وبيقسموا نفسهم، وبيظهر الذئب وبيهجم على مجموعه وبيموت ادريان ابو هنري. وبيسمع ريف صوت الذئب وبيحدد مكانه، وبيروح وبيخلص عليه. وبنروح عند فالاري وكانت رجعت على القريه، وبتدخل على الحانه وكانوا بيحتفلوا بقتل الذئب. وبيدخل عليهم طفل صغير وكان مجذوب، وكان الولد ده اسمه كلود وكان بيحب السحر. وكانت اخته روكسان صاحبه فالاري. وبعد شويه صغيرين بيتفاجئوا بهنري وكان معاه جثه ابوه، وبيعرفوا ان الذئب هو اللي موته. فبتروح فالاري على ورشه هنري وكان منهار لانه خاف من الذئب وما قدرش يحمي ابوه، وبيتكلم وحش مع فالاري. وبتخرج من عنده وبتروح عند سوزيت، وكانت واقفه عند بيت ادريان وبتعيط. وكانت فالاري مستغربه، وبتعترف لها امها انها كانت بتحب ادريان قبل ما تتجوز ابوها، وبتعرفها انها ما خلتش لوسي تتجوز هنري عشان تبقى اخته وادريان يبقى ابوها. وبتفهم فالاري ان امها خانت ابوها وان سيزر ما يعرفش وفاكر لوسي بنته، وبتطلب منها امها انها تحفظ السر وما تعرفش ابوها. وتاني يوم وبيوصل الاب سليمان القريه وكان معاه بناته، وكانوا بيعيطوا وخايفين من الذئب. وبيدخل ريف براس الذئب وبيعرفهم ان هو قتله، وبيعرفوا سليمان ان اللي قتله ده ذئب عادي وان مش هو ده المستذئب. وبيقول لهم ان هو خرج هو وواحد صاحبه يقتلوه لكنه قتل صاحبه، وانه قطع ايد المستذئب وخدها معاه، وانه لما رجع البيت لقى المستذئب عض مراته فاضطر ان هو يقتلها عشانها تتحول. وبيفهمهم ان المستذئب لما بيموت بيرجع بشر تاني. وفهمهم كمان ان المستذئب هيظهر مع اكتمال القمر الدموي، وان الكلام ده هيبقى بعد 3 ايام من دلوقتي. وبيفاجئهم ان المستذئب واحد من اهالي القريه، لكن ريف بيعترض وبيقول ان هم خلاص قتلوه وانهم مش محتاجين مساعدته. وبعد كام يوم بيعملوا حفله عشان موتوا الذئب، وكان القمر الدموي اكتمل. وبتشوف فالاري ابوها واقع على الارض ومغمى عليه، واهل القريه كانوا بيتريقوا عليه وكان ابوها شرب كتير. وفي نفس الوقت وكان الاب سليمان في الكنيسه، وبما ان الكنيسه مكان مقدس فبيكون المستذئب ما يقدرش يدخله. وكان الطفل كلود موجود وبيلعب مع الحارس العاب سحريه، فبيشوفوا سليمان وبيركز معاه، لكن اخت روكسان بتاخده وبتوديه على الحفله. وبتشوف فالاري بيتر وكان بيرقص مع واحده تانية، وبتروح وبترقص جنبه وكانت مركزه معاه. وبياخد هنري باله وبيروح وبيضرب بيتر، وبيطلع بيتر سلاح وكان عايز يضربه، لكن فالاري بتتدخل وبتمنعه، فبيسيب الحفله وبيطلع. وبتخرج فالاري وراه وبتساله هو ليه كان بيخدعها، وبيفهمها ان هو بيعمل كده عشان مستقبلها مع هنري، وبتعرفه انها مش عايزه حد غيره. وبيشوفهم هنري وهم واقفين مع بعض، وشويه وبيرجعوا على الحفله تاني. وبتشوف فالاري حاجه غريبه وكانت مستغربه، وبيهجم عليها المستذئب وبينزل قتل في اهالي القريه. وبكده كلام الاب صح وان المستذئب لسه عايش. وبيشوف واحد من الحراس وبيرسمه لكنه بيهجم عليه وبيموته. وبيدخل باقي اهالي القريه بسرعه على الكنيسه لانهم عارفين ان المستذئب مش هيعرف يدخل، وبيمسكوا الحراس بالحبل لكنه بيقدر يقطعه. وبيعض واحد من الحراس، وبيقع سليمان من على الحصان بتاعه وبيهرب المستذئب. وبيقوم سليمان وبيقول لهم ان كلامه طلع صح وان هو على حق،
وان المستذئب واحد منهم. وبتظهر فالاري وبتجري عشان تدخل الكنيسه، لكن المستذئب بيهجم عليها برضه. وبتتفاجئ فالاري ان هو بيكلمها وبيقول لها ان هو عرض عليها تسيب القريه وتمشي معاه. وبتركز فالاري في عينيه وبتعرف ان لونها بني، وبتقول له انها مش هتمشي مع قاتل زيه. وبيقول لها ان هي كمان قاتله وانها زمان ذبحت الارنب. وبتشك ساعتها في بيتر، وبيكمل كلامه انها لو ما مشيتش معاه هيقتل كل اهالي القريه. وبيهجم عليه الحراس وبيهرب. وبتقول روكسان لفالاري انها ما فهمتش كلام المستذئب، وبتسالها هي ازاي فهمته. وبتعرفها فعلا فالاري انها فهمت كل كلامه، وبتقول لها ما تقولش لحد. وبيدخلوا الكنيسه وما كانش كلود موجود. وبتحاول تطلع روكسان تدور عليه لكن الحرس بيمنعوها. ولما بيطلع النهار بيخرج اهل القريه لانه بيظهر بالليل بس. وبيقولوا الاب ان المستذئب ده قوي جدا وانه اقوى مستذئب شافه. وبيطلب من الحراس يدوروا كويس في بيوت اهل القريه. وكان الحارس اللي اتعض اخو قائد الحرس، وكان لسه عايش ما ماتش، لكن سليمان قتله قبل ما يتحول بالليل. وبتكون فالاري بتبص على بيتر عشان تتاكد هو ولا لا. ولما روحت على البيت راح بيتر وراها وما كانتش عايزه تفتح له. وبيطلب منها انهم يمشوا مع بعض من القريه، لكن فالاري كانت خايفه منه وبترفض تمشي معاه. ولما بيمشي بتتفاجئ ان جدتها موجوده في البيت، وان المستذئب قدر يجرح امها. وبتركز فالاري في عيون جدتها عشان تحاول تعرف، وكانت ابتدت تشك في الكل. وبتحكي لجدتها ان المستذئب اتكلم معاها. وبتقرب منها جدتها وكانت فالاري خايفه، وبتسالها جدتها لو حكت لحد عن اللي حصل. وبتعرفها انها حكت لروكسان. وبتاخد الجردل وبتروح على البير عشان تملى ميه. وبتقابل روكسان وكانت مستعجله، وكانت لسه بتدور على اخوها كلود. وبعد كده بيروح عندها هنري وبيقول لها ان هو زعلان عشان شافها مع بيتر، وانه مش هيجبرها على الجواز، وفهمها ان كل واحد يروح لحاله. فبتفرح فالاري وبترجع له الاسوره بتاعته. وفي نفس الوقت وكان الحراس لسه بيفتشوا البيوت، وواحد منهم بيلاقي واحد مستخبي جوه نفق. فبيروح ينده على سليمان واهل القريه، لكنهم لما بيوصلوا بيلاقوا ان الشخص ده هو كلود. فبيقول الاب ان هو ده المستذئب، لكن فالاري بترد ان مش هو ده، وكان سليمان شاكك فيه عشان بيحب السحر وشكله مريب. وبياخد كلود وبيحطه في الهيكل الحديد وبيولع تحته، ودي كانت طريقه تعذيب عشان الشخص يقول الحقيقه. وبيتدخل الاب اوجست وبيفهم سليمان ان كلود ولد مكذوب مش اكتر. وبعد شويه بتروح روكسان وبتدي سليمان فلوس عشان يسيب اخوها، لكنه بيرفض. وبتشوف ضوافره الفضه اللي معموله عشان يقتل بيها المستذئب، وبتعرض عليه ان هو يسيب اخوها وهي تعرفوا مين السحر اللي في القريه. وبيوافق سليمان، وبنعرف انها اعترفت على فالاري، وانهم عملوا محاكمه قدام اهالي القريه كلهم. وبنعرف انها قالت ان فالاري بتقدر تتسلق الاشجار بسرعه وان محدش يقدر يمسكها، وانها بتلبس فستان احمر طويل، وان المستذئب كلمها وهي فهمته. وبتاكد فالاري كلام روكسان وقالت ان المستذئب طلب منها انها تمشي معاه من القريه في مقابل انه ما يقتلش حد تاني. فبيأمر سليمان الحراس انهم يحبسوها عشان يسلمها للمستذئب وينقذ القريه. وبيعترض هنري على القرار، لكن الاب بيأمر بحبس كل اهالي القريه في بيوتهم. وبيروح هنري البيتر وبيتفقوا انهم ينقذوا فالاري، لكن هما الاتنين كل واحد فيهم كان شاكك ان التاني هو المستذئب. وبعد شويه بتروح جدة فالاري عندها السجن وبتجيب لها اكل، وبتقول لها فالاري انها مش هتسكت وانها هتهرب من السجن، لكن جدتها بتقول لها لا وان هي هتتصرف. وبنروح عند بيتر وكان بيجهز الخطه اللي هيهرب بيها فالاري. وبيقابل سيزر وبيقول له ان هو هينقذ بنته وهيتجوزها، وبيفهمه سيزر ان هو هيساعده في محاوله هروبها، وبعدها بيمشي. وبتروح جدة فالاري عند هنري الورشه، وبتعرفه ان لوسي وافقت تقابله لما بعت لها الجواب في ليله اكتمال القمر. وبيفهم هنري ان هي شاكه فيه وبيتعصب، وبيقول لها ان هو شامم الريحه اللي طالعه منها، وان هي دي نفس الريحه اللي شمها لما المستذئب قتل ابوه. وبيتهمها ان هي المستذئب، وان الدليل انها عايشه في بيت بره القريه. وبتقول له ان هو بيقول كده عشان يداري على نفسه ويخبي حقيقته. وبتسيبه وبتروح على بيتها وما كانتش مظبوطه. وبتروح وبتفتح صندوق قديم. وبنروح عند سيزر وكان معاه صندوق فيه مواد قابله للاشتعال، وده عشان يولعها ويلفتوا انتباه الحراس، لكن الحراس بيوقفوه بيقولوا له ان الاب عايزه. فبيخاف وبيطلع يجري، لكن الحراس بيحدفوا عليه الحبال وبيمسكوه. وفي الوقت ده بيروح الاب على السجن وبيلبس فالاري الفستان الاحمر بتاعها وبيربطها بالسلاسل. وبيوصل الحراس ومعاهم سيزر وبيحطوه في الحبس مكانها. وبيخرج سليمان فالاري وبيلبسها قناع على وشها وبيوديها على وسط القريه عشان المستذئب يجي وياخدها. وبيروح عليها اوجست وبيعرفها ان هو زعلان من اللي حصل، وبيكون عارف انها مش ساحره ولا حاجه. وبيدخل الليل وكانوا مستنيين المستذئب يظهر، لكن بيتر بيولع نار حوالين فالاري والحراس بيشوفوه فبيجروا وراه عشان يمسكوه. وهنا بيجي هنري من وراها عشان يفكها، وبيولع بيتر في البيت اللي موجود فيه سليمان واوجست. وبيجري سليمان من البيت وبيشوف هنري بيهرب فالاري، فبيأمر الحراس تموته، لكن اوجست بيقتل الحارس قبل ما يقتله، وبيقتل سليمان اوجست. وبيمسكوا الحراس بيتر وبيحطوه في الهيكل الحديد. وساعتها كان هنري فك فالاري فعلا وبيجروا، وبيوصلوا عند المكان اللي المفروض بيتر مستنيهم فيه لكنه كان محبوس. فبتشك في هنري وبتخاف منه، لكنها بتسمع صوت المستذئب وبتعرف ان هو مش هنري. وبيجروا هما الاتنين وكان لسه الحراس بيدوروا عليهم، وبيضرب عليهم واحد من الحراس بالسهم. فبيقف هنري قدام فالاري وبياخد السهم هو، فبتسنده فالاري وبتاخده عشان يستخبوا في الكنيسه، لكن سليمان بيمنعها انها تدخل وبيدخل هنري وبيمسكها وبيحط السيف على رقبتها وبيهجم عليه المستذئب عشان يقتله. فسليمان بيزق فالاري جوه الكنيسه وكان عايز يقتل المستذئب بالسيف،
لكن المستذئب بيعض سليمان وبيقطع ايده، وبيطلب بصوت عالي ان فالاري تخرج من الكنيسة وتمشي معاه. فبتوافق فالاري بس بشرط انه ما يرجعش القرية تاني. لكن روكسان واهالي القرية ما كانوش موافقين وبيمنعوها تخرج من الكنيسة. وكانت الشمس قربت تطلع، فبيحاول المستذئب يدخل الكنيسة لكن ايده اتحرقت والشمس خلاص بتشرق، فبيجري قبل ما النهار يطلع ويتحرق. وبيقوم سليمان يقتل فالاري، لكن قائد الحرس بيمسكه وبيقتله زي ما قتل اخوه اللي المستذئب عضه. وبتاخد فالاري بالها ان بيتر هو الوحيد اللي مش موجود، فبتشك ان هو المستذئب. وبعد الاحداث دي وبترجع فالاري على البيت وبتنام، وبتحلم ان جدتها هي المستذئب. فبتقوم من النوم مفزوعه، وبتاخد سله وبتخرج بره البيت، وبتوصل عند الكنيسه وبتاخد ايد الاب سليمان معاها في السله. وبيقابلها هنري وبيعرفها انهم لازم يمشوا ورا اثر المستذئب عشان يعرفوا مكانه. وبيفكرها ان بيتر مختفي ومش باين، وبتمشي عشان تروح عند بيت جدتها. وبيظهر بيتر وكان لابس جوانتي في ايده، فبتفتكر فالاري ان ايد المستذئب اتحرقت لما حاول يدخل الكنيسه. وبتتاكد ان بيتر هو المستذئب، فبتطلع السكينه وبتضرب بيتر في بطنه. وبتكمل على بيت جدتها وبتنده عليها، لكن جدتها كانت في الاوضه ومش سامعه. وبتحس ان في حاجه غريبه في اوضه جدتها، وبتتفاجئ بابوها خارج من الاوضه وكانت ايده محروقه. فبتعرف ان ابوها هو المستذئب الحقيقي وان بيتر مات ظلم. وبيقول لها ابوها انه هيحكي لها على كل حاجه، وان ابوه اتحول لمستذئب ودي هبه وهو اخدها منه، وانه كان عايز يمشي من القريه من زمان وياخدها معاه، وانه قرر يدي الهبه دي لبنته الكبيره لوسي. فبعت لها جواب باسم هنري في ليله اكتمال القمر الدموي. ولما خرجت عشان تقابل هنري راح لها عشان يعضها، وبالفعل كلمها لكنها ما فهمتوش. وعرف انها لو بنته كانت فهمته زي ما هي فهمت لغته، وانه اكتشف بكده ان لوسي مش بنته، وان الغضب هو اللي خلاه يخلص عليها. وبعدها قتل ادريان لما عرف ان امها سوزيت خانته معاه. وقال لها كمان ان لما جدتها راحت لهنري الورشه شم ريحتها، وعرف انها نفس الريحه اللي شمها لما ابوه مات. وان جدتها رجعت البيت وفتحت صندوق جوزها اللي هو ابوه، فشمت ريحه الهدوم وعرفت ان جوزها وابوها مستذئبين. وعرفها انه موت امه دلوقتي، وبيطلب منها ان هو يعضها وتتحول مستذئبه ويمشوا مع بعض من القريه. لكن فالاري بترفض بشده. وبيدخل عليهم بيتر وكان لسه عايش وسمع كل الكلام اللي دار بينهم، وبيهجم عليه بالبلطة عشان يقتله. لكن سيزر بيضربه وكان هيعضه، فبتنادي فالاري على ابوها وبتقول له ان معاها حاجه تخصه في السله. فبيقرب عليها وبيروح لها، وبيضربه بيتر في ظهره بالبلطه. وبتطلع فالاري ايد سليمان وبتقتله بيها، لان ايد سليمان كانت ضوافرها مصنوعه من الفضه. وبيلاحظ بيتر ان سيزر عضه من ايده، وبكده بيتر مع ظهور القمر هيتحول لمستذئب. وبياخدوا جثه سيزر وبيفتحوا بطنه وبيحطوا فيها حجاره وبيرموها في النهر عشان محدش يعرف من اهل القريه هيقتل مستذئب. وبيقرر بيتر ان هو يمشي من القريه عشان ما يأذيش فالاري واهل القريه. وبعدها بترجع فالاري على القريه وبيعيشوا في امان، لكنهم كانوا برضه خايفين. وكان هنري عمل مجموعه حراسه عشان يحموا القريه. وبتعرف فالاري امها ان ابوها مش هيرجع القريه تاني، وحكت لها عن كل اللي حصل بالتفصيل. وبعد فتره وكانت فالاري مش قادره تعيش في القريه، وبتروح وبتقابل بيتر في ليله قمريه وكان خلاص اتحول، وبترضى بمصيرها وبتكمل باقي حياتها معاه. وبكده خلص الفيلم. سجل الفيديو ده احمد فؤاد، وكتبه محمد عباس، ومنتجه الفنان فارس احمد فؤاد.